شو صار؟ السيد كورانا ما عم يرد. بركي اجي اصر انه يحصل على وراء الطلاق. رح جيبهم. أنا ما هيك؟ أنا خلص قررت، بدي أثبت لهم إنه هن غلطانين وللكل. احكي مع السيد كورانا واطلبي منه يبعث لك وراء الطلاق هلا. انا دقيت للسيد كورانا على تليفونه من شوي بس هو ما رد علي. بظن انه هلا هو مشغول شوي. بس يا مهك المحامي عم يستناني تحت، لهيك خلينا نروح على مكتبه ونجيب الوراق مع المحامي تبعنا. يلا تعالي خلينا نروح بسرعة. يلا. مرت عمي شو بدنا نعمل هلا؟ لا تقلقي، انزلي هلا ولهي شوي وانا رح احكي مع شوريا والمدام كنا. يلا. امي هلا الوقت مو مناسب. مهك وشوريا عم بخططوا لشي، ويمكن الخالة كورونا وحماتي متفقين معهم كمان. هلا ما لازم نحكي لحدا. وراء طلاق؟ شو عم بتقول؟ شو هالحكي هاد؟ هي كانت عم بتقول إنه مهك مزعوجة كتير وما عم تحكي معك لأنها معصبة. أنا آسف كتير بس بدون أعذار. أنت لازم ترجع مهك على البيت. أنت شو بدك؟ أنت رح تطلقها شي؟ رح أحكي مع السيد كورانا. استنى، حاولوا يحكوا مع السيد كورانا بس ما عم بيرد. وأجي راح هو مع مهك على مكتب السيد كورانا من شوي. هو بده وراء الطلاق اليوم. أمي أنا لازم روح، إذا أجي لقى الوراء مصيبة. مو معقول، ما قدرت اسمع شو عم يحكوا. بس انت على طول بتقلي انه بدك دفعة سلف. انت هلا جيب لي المطلوب وساعتها بنتفق سوا. فيك شي؟ لا ما بيصير ناقش هذا الشي معهم، كلهم قلقانين. ما رح خبرهم بشي. تفضل. خالتي انت ليش هيك عم تتعرقي؟ انت منيحة؟ ما في شي. السيد كورانا اتصلت فيك أكثر من مرة بس ما هيك عادي. يلا عادي خالتي، انت كمان عادي هون لقلك. عادي عادي. طيب مرحبا يا سيد، هذا المحامي تبعي. مرحبا. اهلا وسهلا. واجينا لحتى نجيب وراء الطلاق الخاصة بمهك وشوريا. في شي مشكلة؟ ما في أي مشكلة، بس لازم تخبرني بالأول بصفتك مين حتى أعطيك الوراق. هذا موضوع خاص بمهك وشوريا. كنت قبلت لو هنن اللي طلبوا الوراق، بس أنت مين بتكون؟ أنا أجي بارمار ورح كون زوجة لمهك المستقبلي، وطبعا بصفتي خطيبة عم أطلب شوف هدول الوراق، وأكيد ما لازم يكون عندك مشكلة معي إذا شفت هالوراق، صحيح؟ ماشي. هاي الوراق تفضل. طيب. لحظة، ما فيك تاخدهم لبرا، بدك تقراهم بمكتبي، لأنه ممنوع يطلعوا برات هذا المكتب، يعني من بعد إذنك. يلا شوف كتير منيح، تصفح هدول الوراق وراجعهم أكثر من مرة، ولا تضيع ولا أي معلومة لو سمحت. أستاذ، الأوراق قانونيين ومسجلين بالمحكمة. انتبه هون، فيك تشوف الطابع المحكمة.
شوريا، أنا آسف كتير ما قدرت أتعق اتصالاتك. عادي ولا يهمك. أجي هلأ بطريقه لعندك لأنه بده يشوف وراء الطلاق وبده يتأكد منه. بهي الحالة ما عنا إلا خيار واحد، هو إنه نسجل وراء الطلاق بشكل نظامي. أستاذ لو سمحت لاقي طريقة تانية. معقول نسجل وراء الطلاق؟ شوريا، هدول بس شوية وراء عادية، يعني حتى لو اتطلقتوا على الورق بتوقع ما رح تكون النهاية أبداً. ماشي. يعني انت متأكد انه كل هي الوراء نظامية وما في اي مشكلة؟ ايه متأكد انه عليها طابع المحكمة. ماشي استاذ، الامور تمام. ما هيك؟ أنا خلص ارتحت هلأ. حبيبتي صار فينا نتزوج اليوم. إيه أنا يلي ربحت. خالتي خلينا نمشي. ممكن استخدم الحمام ضروري؟ طيب روحي يلا. فوت. لك ما هيك؟ شو هاد؟ شو اللي خليته يساويه هلا؟ شوف، من سابع المستحيلات اتزوج هداك الشخص. اللي لشوف، انت عن جد بتحبني ولا لا؟ لك وطي صوتك. اسمعني لشوف، اللي شوريا، يعني انت معقول ما بتغار؟ ما بتحس بشي لما بكون مع آجي؟ ما بتتأثر ولو شوي؟ معقول يعني؟ شو يلي صار؟ لا تكون مهك واعد. لحظة، لا تخاف، كل شي تمام. فعلا واضح انك بتحبني هيك كتير لما بشوف طريقتك بمعاملتها، فهذا الشي بخليني اطمن عليها معك. ولا تشك ابدا بحب مهك الك. ايه خالتي، يعني انا ما بشك بحبها الي، بس بتعرفي الناس يعني. ايه طيب خدوا راحتكم، انا راح استناكم برا. ايه ماشي؟ ماشي. خلصنا بقى. لا لسه ما خلصنا. اسمعيني شوي. ما بدي اسمع كذبك بعد هلا. नज़्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे। तू इश्क इश्क सा मेरे रूह में आके बस जा, जिस ओर तेरी शहनाई उस ओर में भागूं रे। بتبيني حلوة كتير لما بتسكتي هيك. ما هيك شارما، انت ما بتخجلي يعني؟ عم تتطلقي من السيد كنا وتتزوجي آجي برمار، مع انه ما فيك تنسي السيد كنا؟ انا عم اقول شي غلط؟ شوريا، انا مستحيل اني اتطلق منك، لو شو ما صار يصير. مو مهم اذا نحن خسرنا او ربحنا. قطعة ورقة صغيرة أو حتى آجي ما بيقدروا يفرقونا عن بعض. يا خالتي ما هيك طولت، أنا لازم فوت وشوف شو صار معه. ايه أجي لحظة. أجي، على فكرة أنت وكلت محامي مانو شاطر أبدا. الناس اللي بمكانتك أنت بحاجة ناس تكون خبرة مثلي أنا. ايه مزبوط. بس إيه؟ شوف، كل أمورك القانونية لساتها لهلأ معلقة. شوريا، مستحيل اقدر اتحمل فكرة اني بعد عنك او حتى اتركك نهائيا. انا ما بدي لا ثروة ولا املاك،
أنا بس بدي إياك إلك شوريا. إذا وصلت القصة أني انخطب لهذا الشخص، وقتها رح أقول الحقيقة للكل وأترك هداك المكان. تنخطبي؟ إيه شوريا، لأنه آجي بده يانا نتزوج بأسرع وقت ممكن. هو بلش بالتحضيرات وبده يعمل حفلة الحنة كمان، لهذا السبب بده يتأكد من وراء الطلاق كله. انت وثقي فيني هلا، صدقيني خطبة ما رح تصير، وخطتنا هاي المرة أكيد رح تنجح، وعد. هيك خبرتني بالأول، وهلأ شوف وين صرنا شوريا. شوريا، أنا بحبك، لهيك أنا مستحيل انخطب للي اسمه آجي، ولا حتى وافق إني أتزوجه. أنا رح خبر الكل بالحقيقة، ورح خرب كل شيء إذا اضطريت إني ساوي هيك. شو هالقصة؟ شو بدي أعمل؟ كتير مشوش. مهك، أنا عن جد كتير خايفة، عن جد خايفة من هذا الشي. كيف بدنا نطلع من هالقصة هلأ؟ أنا ما عندي أي فكرة، بس اللي بعرفه إنه مستحيل انخطب اليوم. أنا خبرت شوريا إني رح خبر آجي الحقيقة، إذا اضطريت ومستحيل إني أقبل انخطب لإله. يا روحي. لا تفكر بشي، بس اسمع قلبك شو عم بيقول لك هلا ابني. هي بتكون زوجتك وحب عمرك. خلص، ما بدي الأملاك والثروة ترجع بنوب. إذا كانت مهك بدها تتزوج من حدا تاني. أمي أنا ضايع، شو بدي ساوي هلا؟ لوين؟ لوين رايحة؟ مرت عمي لهون وبس، أنا تعبت وما عاد فيني مثل أبداً، لهيك خليني روح وخبره الحقيقة. روقي بنتي، أنت مو طلبتي من شوريا إنه يساعدك؟ أعطيه شوية وقت لحتى يحلها. مرت عمي اصبري شوي، اصبري بنتي. أنا بعرف شوريا إنه أنت رح تساوي أي شيء لتحقق هدفك، بس كمان ساعد مهك حبيبة قلبك. أنت رح تحلها، أنا واثقة من كل قراراتك. شوريا أنت شو صار لك؟ أخي جيفان؟ سيد جيفان؟ أمي قومي شوف. شكلها الحفلة رح تطلع حفلة كتير حلو. مبروك، واخيرا عملت اللي بدك اياه. عن جد الاجواء حلوه. أجواء الحفلة كتير حلوة. كتير حلوين كمان. بترجاك لا تخلي هاي الخطبة تصير، أنا ما عاد فيني أتحمل أبداً، لهيك رح أقول الحقيقة. شكراً. رح أروح أشوف شو صار مع شوريا. ماشي؟
بدي أخبر الحقيقة للكل. لا بنتي اصبري، رح دق له. الرقم الذي تحاول الاتصال به مشغول حاليا. فيكن تبلشوا الحفل. يلا. بتمنى لكم ايام سعيده وتكون كلياتها فرح. انا كثير مبسوطه. ايام سعيده. خلينا نهرب من هون احسن حل. يلا. أنا ما رح أنخطب لآجي لو شو ما صار. ايه يلا مشي. شوفوا شو حلوة العروس. عن جد حلوة. موسيقى حلوه كمان. ايوه لحظة. الو. أنا لازم أقول الحقيقة. شو صار لك؟ ليش وقعت؟ خالتي لك ليش وقعت؟ شو صار لك؟ شو صار؟ شبه مهك مهك بنتي، عمك جيفان صابته جلطة. آجي أنا لازم أروح على البيت. مهك غريبه القصه. ما في شيء يا جماعه. كتير منيح. اجت جلطة جيفان شارما بوقتها. بتمنى يصير منيح. كيف صار معك هيك؟ كيف وضعك؟ بعدي رجاء اتركيه يرتاح شوي. انا ما قلت لك اني ما عاد بدي اشوف وشك قدامي؟ جيفان ابني رجاء لا توتر لي حالك. استرخي رجاء استرخي. امي الواضح انه هي نزل ضغطها شوي، خدها سطحها جوا. اهلا وسهلا. تعالي وقف. انا بكون صهر العيلة هلا، وانا يلي رح اهتم فيهم. تعي ستي تعي. نيهال كان لازم تتصلي فيني مو هيك؟ خليني اخبركم كلياتكم ايه؟ بس انا حاولت اكون ممثل جيد. لأنه مهاراتي التمثيلية رائعة وبشكل ممتاز. لك أنا نجحت بتوقيف احتفال الخطبة، صح؟
أنا هلأ بستاهل جائزة كبيرة منكم. أنا كمان ممثل جيد صح؟ خلص سامحتك. يعني بيدي كمان عم تمثل؟ ايه أجي خطبتك التغيت بسبب تعب ابني جيفان، بس ليك أنا بوعدك وعد رح أرتب حفل كبير وعوض لك يلي راح. على مهلك بيدي. إيه ابني، أنت لازم تفاجئني، أنا كبيرتهم كلهم، لهيك حاول جهدك إنه تعجبني لأنه السلطة إلي. بيدي بنط عن السطح كرمال عيونك بس. طيب رجلي عم يجعوني كتير هالأيام، دلك لي إياهم. يلا مهيك. يلا. كنت عرفان. أهلين شوريا كنا. عساس عائي. وانتي كان لازم توثقوا فيني وتقولوا الحقيقة من قبل ومن دون الكذب كله. ها؟ ليكو أنا طلبت من شوريا يخبر الكل بس ما وافق يحكي، لهيك ما دخلني. عن جد؟ طيب وقت اللي بدك انت بتخليه يحكي شو ما بدك. صار لنا متزوجين 20 سنة ولحد هلا ما فهمت طبعك. على مهل. لا تعلوا صوتكم، ما بدي اجي يسمع كل هذا الضحك، لازم ندير بالنا، ما لازم يكشف شيء قبل ما يصير الوقت المناسب. أنا وأختي كانتا كنا حابين نخبركم. مو مشكلة ولا يهمك، بس خليني أقول لكم شغلة واحدة، إنه المفتشة السرية اكتشفت كل الحقيقة. ممتاز. شوريا وما هيك عم بيخبوا شي علينا. بس شوريا تسلل على بيت عيلة كنا ولقيت هي البطاقة، هي وقعت من شوريا. بصراحة أنا كتير خايفة عليهم للاثنين. جيفان أكيد في كذبة، شوريا ومهيك عم بيفكروا بشي ونحن بسرعة لازم نعرف شو هو. لازم نعرف السر. وبعدين سمعت مدام كارونا وشوريا عم يحكوا على خطبة مهك من آجي، وبعدين بكل ثقة خبرتهم، ووقتها العيلة فهمت كل شي. ليك ابني، نحن وقفنا معك بكل الأوقات السيئة والمنيحة، بس ليش أنت دائما بتخبي عنا؟ ها؟ ليكني ادعيت إني مريض ونجحت قدام آجي، شو رأيك أنت؟ آسف عمي، بس كنت خايف ترفض تساعدني بصراحة. يعني أنا ومهك حبينا نحاول مو أكتر. يا جماعة من هلأ ما لازم نخبي أي شيء. وعدوا بعضكم لشوف. ماشي. منوعد بعض وما بنكذب كمان. موافق. شكراً عمي، أنت أنقذتني من خطبتي. أصلاً كنت مقررة أني بدي أخبر الحقيقة للكل وأرجع. بصراحة أنا كنت كتير متضايق وحسيت حالي تعبان كمان وبدي أبكي شوي تاني. والمدام كانتا يعني ما بدك تشكريني بطريقتك مثلا؟ لا، بدي أعتذر منك. خلص لا تبكي بقى. ولي اجا سونال، أنت رفيقتي
ومثل أختي وأعز. الفضل كله لإلك. ما هيك أنا عم حافظ على أمل إني أشوف موهيت مرة تانية. سونال، موهيت رح يرجع له، أنا رح رجعه. كلامكم بجنن، بس فكروا لي شو بدنا نعمل. آجي بدهم نتزوج بأي ثمن؟ كيف فينا نوقفه هلا؟ أنا عندي فكرة. راح ملايين على حفل الخطبة وليكا ما صارت. ما بعرف شو المشكلة مع أجي. مهك وشوريا كانوا أعدائنا وهلأ تغيروا وصار إذا مات عمّا لمهك أنا لازم روح وعزي فيه. ليكي عم تحكي عن جد؟ أجي فقد كل وعيه بسبب مهك. بس شو مشكلتك انتي خبريني؟ نوبة قلبية قبل الخطبة، شو هالصدفة هي؟ أنا صرت متأكدة إنك رح تطقي من الغيرة، لأنه ابني الجذاب بده يتجوز وحدة غيرك، لهيك طقيتي غيرة. مدام ليكي الشاب بده يشوفك. مين حضرتك؟ طابع الدعوات اتصل فيني سيد بارما مشان جيبهم معي. ابني رح يتزوج، يسلم ايديك عقبالك. هات بقى. تفضلي. ماشي، إذا أنت مفكرة إنه كل هالشي صح خلص رح كفيلكن هالفرحة. بس بشرط أنا اللي بتحمل مسؤولية الاختيار. يا جماعة نحن هلا لازم نلاقي خطة تأكد إنه العرس رح يتأجل شوي. إيه؟ أنت شو رأيك مهك؟ مهك رح توافق بدون ما تناقش بشي، لأنها بتحبك كتير، بس ما بدها تمرق بأي مراسم مع أجي. أنا عندي حل لهذا الشيء. شو؟ ايه معها خطة جديدة؟ يا ترى شو يلي أخرهم تحت؟ بشو مشغولين؟ يمكن السيد شارما صابته أزمة تانية؟ والله أنا رايح شوف. مرحبا سهري الحلو. أهلين. ما هيك شوي ورح تجي لعندك. بصراحة محتاجة تكون مع عيلتها. تشرب شاي؟ أكيد. طيب وبسكويت كمان؟ ايه تفضل. أجي ما هيك غالية علي ونحن مثل الأخوة، لا تجرحها مثل ما عملت من قبل. أنا بحبها لمهك ومن كل قلبي ومغرم فيها كتير، وتأكدي ما رح تسمعي عني غير المنيح بعد الزواج. ما هيك كتير محظوظة مو مثلي. أنا ماني محظوظة إني تزوجت من هالعائلة، بس أنا بتمنى من جوات قلبي إنه مهك تكون سعيدة. سونال ليك أنا عم حكيك عن جد، خليني نبهك، ما بدي أي حدا يسمعنا. بترجاك انتبه، بهي العيلة في كتير ناس ما بدهم زواجك انت ومهك يتم. عن جد؟ وبظن انه عمي ما صابته أزمة قلبية ابدا. عن جد؟ أجي بتعرف كلهم مشتركين ومتفقين بخطة مع شوريا وحيحاولوا يوقفوك عند حدك. شوف أجي أغلب أفراد العائلة رح يباركوا لمهك وينبسطوا لها بهالزواج، بس شوريا لا، لأنه مهك اختارتك بداله وانت انتصرت عليه، لهيك شوريا ما رح يخليكن انتوا اثنين مبسوطين بحياتكن أبدا. مهك طيب شو أعمل أنا؟ ما بعرف، أنا شاطرة بالمؤامرات بالمرة. مهك فكرة، خلص انسى، ما فيك تعملها أصلا.
ليش؟ لا تقولي هيك. بقدر طبعا. لا ما رح تقدر تعملها. لك انت اعطيني فرصة بس. انا اجي لك بقدر اكيد. ليك اجي طول ما عائلتي رح يضلوا قاعدين هون مع شوريا رح يضل يسمم افكارهم وعقولهم ورح يحرضهم كمان انه مهك هي غلطانة ولازم يمنعوها. اجي قال انت سيء وكتير وبلا اخلاق وما بتفكر باي شيء بتعمله كمان. شوريا هيك قال. ايه شوريا. لهيك عم قلك تحرك وسبب خلاف بينهم وبين شوريا كمان. رح يقدروا يشوفوا جمالك هاد وقديش انت شخص كتير منيح. سبب خلاف؟ طيب كيف؟ شبه وانت عم بتضيع وقتها كله بلا فايدة. قوم اتحرك وشوف وين راح اجي ويا ريت تساعده بهالفترة شوي. اجي مانو ولد ابدا، كبر كتير وبس يحتاج بيحكي معي دغري. صار مع عائلة مهك كل الوقت، رح ينساني تماما بعد ما يتزوجها. هلا جاي تعملي لي تمثيلية هون؟ فهمت، قايم احكي معه. ايش؟ يلا ارتاحوا يا شباب. عمي اسمعني، ليك لا تكون رسمي ولا تخجل هلا، لانه اساسا اجيتوا لهون من قبل، وكمان الكل تعتبروا هالبيت مثل بيتكم تماما، ماشي؟ بس ليش اجي؟ ما بصير يتضيفوا او ياكلوا اي شيء ببيت العريس بعدين كيف كلهم بدهم يضلوا معنا؟ شو ليش يعني؟ ليش ما يضلوا معنا؟ نحن عائلة، اسمعوا، هدول عائلتي ورح يضلوا عنا هون، ولهيك عاملوهم منيح. ولسه كونه رح يكونوا جزء من عائلتك، فالأحسن تتعودي على زيارتهم. خالتي صدقيني أنا كنت ضد هاي الفكرة، بس هو ما كان يرد علي. أصر إنه الكل يجوا معي على البيت وجابنا كلنا مع بعض. وعلى فكرة شكراً إلك، لأنه أنت اللي علمتينا هالطيبة كلها. بلا خجل، هدول هن عائلة خطيبتي، لازم وقف معهم أنا. تسلم. أفارة تعال هلك، خذ لي هالأغراض كلها على الغراف وانتبه عليهم منيح. بالإذن. تفضل احملها. موفق دايق. تفضل. أمي لك فكري بالموضوع، إذا ضلوا عنا رح نوفر مصاري أكتر. المطعم هو شغلهم الشاغل، افهموا بقى. حلو، وعم بتفكر منيح كمان. العيلة كلها مشكلجية، شغلتهم المشاكل. بس هلأ أنا بدي ورجيهم كيف بتكون المشاكل. صب لك من هاي. سيد جيفان، بتمنى تكون صرت منيح هلا. ايه يا خالتي، صابته نوبة قلبية بسيطة كتير. المشكلة الأساسية حموضة بالمعدة. من التقارير عرفنا أنه اعتلال ما جلطة، وصار منيح هلأ. أفارة، ساعدني غسل إيدي.
شكرا لك ابني. أجي حبيبي، بعد زمان كتير منيح صارت وقعدت على مائدة طويلة هيك واستخدمت أدوات الأكل لآكل وجبتي المعتادة. هلا فهميني، هي كانت شغلة منيحة ولا لا؟ أنا متعودة آكل بإيدي، ماني متعودة آكل مثلكن، وخاصة لما الأكل يكون طيب. وبعدين هالشي بيسبب لي حالة انتفاخ. يا حلوة تعي معي، المشي بيخليني ارتاح شوي. هي بس البداية يا سهرنا الغالي، في كتير لسه ناطرك وجاي على الطريق. استني هون لأني أنا رح أحرس المكان. ليش اجيت هلأ؟ في شي خطة جديدة بدك تقلي عليها يعني؟ لا، أنا بدي شوفك مو أكتر، وهون بشوفك بعيد عن العالم كله. شوريا صح، أنت عندك عريس، ليش لحتى تجي معي؟ بلا هالحكي، بدي قريبة. مهك، خطتي هي اللي وصلتنا لهذا المكان، ولبين ما أقدر حل هي المشكلة نحن ما رح نكون مع بعض. طيب وإمتى رح تنحل شوريا؟ مو بعيدة، بشغلة يومي. ليك شو رأيك إنه فيك تبقى معنا كمان هون؟ إيه، وتخلي أجي يعرف وتفشل خطتنا طبعاً. إذا فشلت الخطة تبعنا معقول إني اضطر اتزوجه لآجي؟ तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है. انتي بتحبيني ولا لا؟ وبتوثقي فيني كمان؟ بحبك وبوثق فيك كتير. روقي، بدها شوية صبر. طيب اجا جاي عصافير الحب. بيدي أجي الغالي، أنت لحقتنا لتتمشى معنا مو؟ لا بيدي، أنت قلتي حاسة بالنفخة ولهيك جبتلك هاد ليساعدك على الهضم. شكرا كتير يا ابني. بطاقات الدعوة جاهزة. أول دعوة لازم تتقدم قدام الكل.
يا جماعة شوفي بطاقات عرسي وأخيرا جاهزة. شكرا مهيك. أجي ما بيصير، الكبار بالأول. إيه أمي. لا مو معقول، أنا ما عشت بالهند بس بعرف شوية عادات. بعرف إنه أول بطاقة تنعطى لأم العروس. ست كانتا خدي البطاقة وشوفيها بالأول. علي صوتك، خلي الكل يسمعوا. ندعوكم لحضور زفاف أجي بارمار العروس مهيك شارما جميعا. – 22 أيلول. الموعد قريب كتير، يعني بعد يومين بس. معقول هالشي؟ معقول هالحكي؟ بس نحن لازم نأجل العرس بأي طريقة. ليكي ريكيتا، وفري علينا هالحركات وهالخداع وما عاد تخلقي مشاكل بعرسي لو سمحتي. شوف، إذا عن جد مفكر إنه عائلة مهك ما عم يركضوا ورا أوراق الملكية، معناتها ما رح يمانعوا. إذا صار قبل 9 فيك تسألهم. اسكتي ريكيتا، كيف بتفكري هيك تفكير؟ إن نرهن حياة مهك مشان وراء الملكية؟ نحن مالنا أنانيين مثلك أنتِ. وهذا عرس ما حفلة، فيك تعمل كل الترتيبات وبيومين. وين المشكلة عندكم؟ سهري، انت بتعرف انه في كتير ترتيبات مشان العرس، يعني شلون بدك ترتب كل هالترتيبات بهالفترة وبتعرف صحتي أمانة تمام. سيد شارما، ما في داعي تقلق أبداً مشان شي، ولا تقلق مشان التحضيرات لأني راح أهتم بكل شي شخصياً. أنت بس حضر لي حالك مشان العرس والباقي علي. شو مهك؟ تمام هيك؟ بس ليكي رح نتزوج بأي يوم، ما مهم. يلا خلينا نوافق وبعدين منصير سوا لكل العمر. ايه